Closed doors, I'm a fool for your lies. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عزيز إجرتي للأخبار. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر اللايك لنشر الفيديو. تفاصيل زيادة في الأجور بعض الموظفين بالمغرب. الزيادة في الأجور بعض الموظفين بالمغرب في التفاصيل. تنزيلا لمقتضيات تضمنها قانون المالية 2023 في الشق المتعلق بإصلاح الضريبة على الدخل، ينتظر أن ترتفع أجور بعض موظفي الدولة والمستخدمين ارتفاعا ضئيلا انطلاقا من شهر يناير الجاري، وسيبلغ مقدار الزيادة الشهرية المقررة وفق المعطيات المتوفرة ما بين 40 درهم و 187 درهم تبعا لمستويات الأجور، وستهم فئة محدودة فقط. هكذا سيخصم من هذه الزيادة الموظفون والمستخدمون المعفية أجورهم من الضريبة، وفئات أخرى تتجاوز أجورها المعدل الذي حددته حكومة خنوش. وتضمن قانون المالية للسنة الجارية 2023 خصما لمصاريف المرتبطة بالوظيفة أو بالعمل وفق النسب الجزافية التالية: 20 إلى 35% فيما يتعلق بالأشخاص الذين لا يتجاوز دخلهم الإجمالي السنوي المفروض عليه الضريبة 78 ألف درهم. تحديدا النسبة الجزافية في 25% بالنسبة لأي أشخاص الذي يتجاوز دخلهم الإجمالي السنوي المفروض عليه الضريبة 78 ألف درهم، على أن لا يتجاوز المبلغ المخصوم 35 ألف درهم. شكرا، كان هذا هو الفيديو، نشكركم على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل فيديو جديد، والضغط على زر لايك وتحفيزنا بتعليق جميل مثلكم.